يقول أحد الباحثين في الطب: رأيت أن سكان الصحراء جنوب مصر لا يعرفون عن الخضار شيئا، ولا الفراخ ولا الجبن البيضاء. هم لا يأكلون كل ما منعه الدكتور ضياء العوضي. وهذا أثارني إلى الجدل، وقعدت أفكر كثيرا وكثيرا: لماذا دكتور ضياء العوضي منع هذه الأطعمة في نظام الطيبات؟ وهذا الذي لفت نظري لكلام الدكتور ضياء العوضي، وقارنت بين أكلهم وصحتهم وبين أكلنا وأمراضنا، فعرفت سر صحتهم. الأكل هو وراء كل شيء. هم لا يأكلون الفراخ ولا البط ولا أي دواجن، ولكن يأكلون لحم الأرانب البرية والحمام الجبلي والسمان في فترة هجرة الطيور. فأكلتهم فأكلتهم التمر، ويشربون لبن الإبل التي ترعى في المراعي الطبيعية، وليست عندهم أي أمراض مثلنا. وعندما وجدت دكتور ضياء العوضي رحمه الله يتحدث عن نظام الطيبات، فكرت كثيرا. عرفت سر صحتهم، ولكن لم أكتفي بهذا، فرجعت إلى القرآن والسنة النبوية الشريفة، فوجدت طعام النبي صلى الله عليه وسلم هو نفس طعام أهلنا في صحراء مصر الجنوبية، أو الغالب في طعامهم هو نفس الطعام. فأدركت أن الموضوع حقيقي، وذهبت إلى ما جاء في القرآن عن طعام بني إسرائيل، وطلبهم من سيدنا موسى عندما قالوا له: لن نصبر لك على طعام واحد. وكان طلبهم البقوليات والكساء والعدس والثوم والبصل والفول. ورد سيدنا موسى عليهم: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ فعرفت أن الله لم يمدح هذه الأصناف من الأطعمة. وفكرت كثيرا وكثيرا، وأيقنت أن الله لم يردهم أن يأكلوا هذه الأطعمة ويستبدلوها بالأطعمة التي أنزلها من السماء. وكذا فقد غضب الله عليه بطلبهم هذا، وضربت عليهم الذلة والمسكنة. والذلة هنا جميع أنواع الذلة، من حالة صحية ونفسية وجسدية. ونظرت في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو معلم البشرية في كل شيء. علمنا رسول الله حتى كيف نقضي الحاجة، وكيف ننام، وماذا نقول عند دخول الفراش، وماذا نقول عند ركوب الدابة، أو ما نركب اليوم من مستحدثات كالسيارة والطائرة وغيرها. ففكرت: ما دام النبي حريص علينا في كل شيء، إذ لابد من أن السنة فيها كيف يكون الطعام والشراب. فلما بحثت في السنة وجدت أول حديث يتكلم على أن المعدة بيت الداء، والحمية رأس الدواء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم لكيمات يكمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه، وثلث لشرابه، وثلث لنفسه. وكلمة وعاء شر هنا لا تخص الأمراض، لأن في الحديث الأول قال المعدة بيت الداء، والداء هنا معناها الأمراض. أما إذا قال وعاء شر، إذا الموضوع مختلف. إذن كل الشرور تحدث بسبب الأكل والبطن. فإذا كان الأكل كثير في الكمية، تغيرت شخصية الإنسان إلى الحالة التي تجعل الإنسان شر على نفسه وعلى غيره. وهذا من غواية إبليس لآدم وحواء، وسبب نزولهم إلى الأرض. فعرفت أن القصة أكبر من أن تكون حمية غذائية فقط، بل الموضوع له عمق آخر
إيماني روحاني. وقارنت بين أخلاق الناس في رمضان وفي غير رمضان، فوجدت أن أخلاقهم في رمضان تتحسن وفي غير رمضان تسوء. فإذا الموضوع ليس مجرد نظام غذائي فقط من أجل صحة الجسد، وكلام النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن لصحة الجسد فقط، بل للصحة العامة النفسية والاجتماعية والثقافية والمزاجية، فهي نظام حياة مستقيمة وعلى هدى النبي صلى الله عليه وسلم. ودكتور ضياء العوضي لم يأتي بجديد، بل أن النظام الذي أعده فيه زيادات في الطعام لم تكن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يتحدث عنها القرآن ولا السنة، ولكنه من خلال علمه في الطب أوضح ما هو واضح، وأضاف من علمها التوضيح الذي يحدث للإنسان إذا خالف في طعامه ماذا يحدث معه، ووضع أسس لهذا النظام القديم الحديث، وحرك الراكد، ووضح فلسفة الخالق في هذه الأشياء بالعلم. وبعد هذا كله اقتنعت واتبعت النظام عندما علمت أنه من المفروض أن يكون هكذا. أما أنه كان مدخ فهذا لا يعنيني في شيء. فنحن نأخذ العلوم ممن لا يعرفون الله تعالى، ويشربون الخمور ويزنون وهم لا يعلمون عن الله تعالى شيئا، ونرضى بها ولا نناقش فيها، هي أخلاقهم، ولا نناقش من أين جاءوا بهذا العلوم وبهذه العلوم. ونحن بين أيدينا كتاب الله الذي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم الذي قال عنه المولى عز وجل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما دام رسول الله حريص علينا، فكيف تركنا سنته في هذا الموضوع، على الأقل لكي نعيش في صحة جيدة. واتبعنا علوم ليس لها أي مرجعية إلا أنفسهم، ونحن مرجعيتنا الله ورسوله. فكن كما كان رسول الله في هذا الموضوع، ولن تصيبكم أي أمراض. أكيد هنالك المؤيد والمعارض لهذا، وتحياتي. ده يا جماعة باحث حب إن هو يشاركنا برأيه وفكره، وكمان بيقول إن هو اتبع النظام ومقتنع بيه، ومقتنع إن الكلام دوت كان موجود في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، وإن أطعمة كتيرة من اللي احنا بناكلها دلوقتي ما كانتش موجودة، وكان الأساس عندهم التمر والماء والخل والزيت ولحوم الضأن اللي هو اللحوم الضاني. فهو شاركنا بالفكر بتاعه، وده دليل ان نظام الطيبات زي ما احنا قلنا ان هو نظام استشفائي علاجي، تمشي عليه ان شاء الله هتلاقي الشفاء بإذن الله تعالى. ليه؟ لان هو حريص ان هو يمنع لك حاجات كتيرة جدا بتضرك وبتضر صحتك وبتضر معدتك، وزي ما اتقال ان المعدة هي بيت الداء، وكل اللي داخل فيها اذا كان مضر فهيضر جسدك، واذا كان طيب فهيعود عليك بالطيب والخير. اتمنى ان يكون هذا الفيديو عجبكم، وياريت تشاركونا باللايك والشير والاشتراك في القناة.